يقولون هذا بنت حبت لها واحد وتجوز الواحد وعافها، فهي تمرضت مرض شديد، يعني يروحون على المرقي ما بيش، يروحون على الدكتور ما بيش. فانذكر لهم دكتور اسمه بهجة قدور الجميلي، دكتور متمكن جدا. فيقولون راحوا عليه و لقيت مرضها وكتب لها على علاج. فنزلوا على الصيدلية ياخذون العلاج. البنت تلهلج ببيت سواحلي، بيت شعر، تقول بهجة هبيلي هبيل خبل، بهجة هبيلي موصف الدليل علاج، دارس قليل بهل الهوى خملان. يقولوا كان يسمعها ابو الصيدلية، هو عربي ويفتهم، قال ولا عمي والله بنتكم هذه مؤمرة ما بيها شيء، هذه مريضة من الحب من الهوى. كان يعرفون علتها وينطونها على ضره الخطيبها. بهجة هبيل موصف الدليل علاج، دارس قليل بهل الهوى خملان. يلا حيهم يلا حيهم.